يعني عم تسوق السيارة هي ونايمة. جمال طلع المفتاح، طلعوا طلعوا الحنفية. يا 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 الله كأنه نايمة. هاي ورجعنا لكم اليوم بفيديو. شو ماما؟ شو انتي؟ نعسانة؟ طيب لسه الوقت كتير بكير، الساعة لسه 8 المساء، لسه ما صارت 9 يا هيلين. خلينا نصور روتينكم المسائي، الكل طلب منا الروتين. يي هيلين عادي شوي ماما، لا تروحي تنامي، خليكي هون، خلينا نصور الروتين المسائي. ايه هيلين خليكي. لا لا انا رايحة انام. ايه ماشي هيلين، تصبحي على خير هيلين. هي راحت كمان، تصبحي على خير. ماما شو رأيك ناكل شيبس؟ ناكل شيبس؟ ايه والله فكرة حلوة، رح نعملنا هيك سهرة لطيفة ظريفة، وكنت متمنية هيك نصور روتين مسائي، بس يلا ماشي الحال، بنصوره مرة تانية. جمال، جمال تسهر معنا؟ ايه تمام كتير حلو، معناها خلينا كلياتنا نسهر مع بعض. هلا بدنا نشرب سودا وناكل شيبس. جيبوا الشيبس والسودا على الغرفة يا بنات. يلا خلينا نروح على الغرفة. بسم الله. هيلين، هيلين هلا كنتي نايمة ماما، شو فيقك؟ هيلين ماما، بسم الله كأنه نايمة. هيلين، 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 هيلين نايمة ولا فايقة؟ كبت المي، شو عم تعمل هي؟ هيلين، هيلين هلا كنتي نايمة انتي. جمال تعال شوف هيلين، بسم الله عم تكبكب مي. ماما شو هيلين؟ ما بعرف. هيلين، جمال هيلين شكلها نايمة، شكلها نايمة جمال. يا الله كأنه نايمة، يا الله كأنه نايمة. يا ربي عم تضرب أبوها هيلين. لا لا جمال لا لا، شكلها عم تمشي هي ونايمة. بسم الله، شكلها عم تمشي هي ونايمة، ما بيصير إنه نحن نفيقها. جمال جمال لا تفيقها، لا تفيقها، شكلها نايمة وعم تمشي. اتركها اتركها اتركها، خليها تعمل اللي بدها إياه. شو عم تعمل هي؟ هيلين شوفي، يا بدها تكسر التلفزيون. هيلين شو عم تعمل هي؟ عم ترفس اخواتها. بسم الله عليها عم ترقص. ماما خلينا نشوف شو رح تعمل. ايه والله خلينا نشوف شو رح تعمل. بسم الله عليها هي ونايمة عم ترقص. جمال عم ترقص هيلين. ها سلا وين رايحة؟ ثواني ثواني ثواني. ايه هي على طول هيك حركاتها. بسم الله شو عم تعمل؟ شو عم تعمل هي جمال؟ تعال شوف، جابت الحليب. فعلا عم تعمل corn flakes شكلها. لا لا هيفي لا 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 لا، اتركيها خليها تعمل هي، اتركوها اتركوها، عم تعمل corn flakes هي ونايمة. هيفي عم تساعدها. لا لا هيفي لا تساعديها، هي عم تحط. لا هيفي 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 ماما اتركيها يا عمري، بتاكل corn flakes هي ونايمة. يا ربي شو هاد؟ ايه والله والله هاي عاداتها، بس تكون هيك يعني عم تاكل بترقص. يا عمري عليها عم تاكل هي ونايمة. جمال شو هالحركات يا ربي، اصلا هيك حركاتها. يا ربي عم تشرب الحليب تبع ال corn flakes. لوين رايحة هيلين؟ جمال عم تعمل يوغا. عمري أكلة ال corn flakes لوين رايحة هاي؟ لو شالت ولات، شو رح تعمل بولات؟ جمال شيل ولات من ايديها. لك جي جمال راحت لعند ليليان. جمال شوف هيلين لوين رايحة، لوين رايحة البنت؟ اتركها اتركها، شكلها رايحة على غرفتها. يا عمري عم تمشط شعرها هي ونايمة. لوين رايحة؟ اجت على الكنباي. جمال نامت هيلين، الحمد لله. ايه الحمد لله رجعت نامت. اوف يا ربي. مشوا نكمل سهرتنا. هذا قزم، يلا يلا هيفي، يلا جمال خلينا نكمل السهرة. يا ربي ما خلتنا نسهر البنت. اوف الحمد لله نامت. أول مرة بحياتي بشوف حدا بيمشي هو ونايم. جمال شي مرة سمعت حدا بيمشي هو ونايم؟ Ben duymuşum ama kendi gözlerimle görmedim. ايه وانا كمان سمعت بس ما شفت. هيفي انت سمعتي شي حدا مشي هو ونايم؟ ولا انا. يا شو عم يصير معاها؟ يا ربي ما بعرف شو عم يصير معاه. جمال صوت الباب، في حدا طلع؟ لك ما بعرف، سامع صوت الباب ركضوا. لك الباب مفتوح، مين هونيك هيفي؟ يي هيلين، هي هيلين، تركها تركها جمال تركها. يا طالع على الشارع، يا عم تمشي بالشارع. جمال لا تفيقها، لا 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 تفيقها، تركها تركها جمال، شكلها عم ترجع على البيت. لك ايه والله. يي جمال قعدت هيلين نامت، فوتها فوتها لجوا. يا ربي شو صاير معاها اليوم؟ خدها خدها على السرير تبعها جمال. جمال هيلين راحت بس رجعت. لوين رح تروح؟ هي لوين رايحة؟ عشو عم تدور يا ترى؟ يا جمال عم تفتح باب الحوش. تعالوا تعالوا جمال هيفي، تعالوا شوف شو رح تعمل هيلين. يا بدها تلعب بالزحليطة. جمال هيفي بسم الله، هاي عم تلعب عم تلعب بالزحليطة هيلين هي ونايمة. لوين رايحة هلا؟ يا ركبت بالميتور تبع الأولاد. يا ربي دخيلك شو عم يصير معاها لهيلين؟ ماما هيلين شو صار؟ ما صاير لها شيء بس نايمة نايمة. هيلين عم تمشي هي ونايمة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا لوين رايحة يا ترى؟ بسم الله لوين هاي البنت عم تروح؟ عم تشغل الخرطوم تبع المي؟ لا شغلت الحنفية. يا عبت على المي. لك شو؟ جمال جمال سكر الحنفية، سكرها. راجع على البيت هيلين بعد ما عبتنا مي. يا ربي لوين هلا رح تروح؟ بسم الله لوين رايحة هالبنت؟ كل فكرة هاي سندويشة. يا طلعها طلعها من ايديها. يا عمري شو صار لها؟ بسم الله على قلبك يا هيلين. يا عمري شكلها نعست. لا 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 تاخذها على السرير. ايه والله خليها تكون تحت احسن، يمكن توقع. يا الله شو عم يصير معاها اليوم؟ جلسها جمال جلسها. يا عمري يا هيلين. رجعت نامت هيلين واخيرا. wow عم تاكلوا الشيبس. طعموني طعميني هيفي. بدك هون. صوت من المطبخ، هذا الصوت من المطبخ. هاي هيلين. جمال تركها، جمال تركها، شكلها نايمة. بس شو عم تعمل؟ اندومي؟ عم تعمل اندومي هي ونايمة. يا ربي يا لوين جايبة الاندومي وجاي هي؟ قعدت. يا ربي جمال، هيفي جيبوا لها المي السخنة، جيبوا لها مي مي. انتو جيبوا المي، ها خاف هي ونايمة تحرق حالها لا سمح الله. يا ربي دخيلك. يا عم تقطعهم بسنان البهارات كمان. يا انتو حطوا لها المي، حطوا لها المي. شو عم تعمل؟ لوين رايحة؟ ما بعرف لوين رايحة هيلين. يا جمال جمال طلع لها انت كاسة بس ما تروح تكسرها. لا عم تشرب من البريق، عم تشرب من البريق هيلين، شكلها على طول بتعمل هيك. لا تاخذ من ايديها هلا بتكبه. يا عم قول بشوفها عم تشرب من البريق بتقلي لا ماما. لا هيفي لا، هيفي عطية الشوكة، عطوها عطوها الشوكة. معقول تقدر تاكل هي ونايمة؟ شوفوا شوفوا كيف عم تاكل هي ونايمة. يا عمري كثير بتحب الاندومي لدرجة انه عم تشوف بالمنام انه عم تاكل اندومي هيلين. يا عم تشرب بالبريق. جمال لوين بدها تروح هيلين؟ يا ربي هي لوين رايحة؟ صار نص ليل ما نمنا. جمال تعال شوف شو عم تدور هيلين. أخذت مفتاح السيارة جمال. يا أخذت مفتاح السيارة. لوين بدها تروح؟ لا عبد الله عم يفتح لها الباب كمان. يا ربي عم تفتح السيارة جمال. يا طلعت بالسيارة جمال. جيبها جيبها لتروح تسوق. يا ربي عم تشغل السيارة. يا هيلين عم تسوق السيارة هي ونايمة. جمال طلع المفتاح، طلعه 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 ونزلها. فكرة حالها عم تسوق. تفيق العالم هلا. رجعت على البيت. يا ربي على هالبنت اليوم. ماما خلينا نفيقها. لا لا ما لازم نفيقها ابدا، مو هيك جمال؟ ايوه ما بيصير، نحن اذا فيقناها لهيلين ممكن يعني يصير كارثه لا سمح الله. جمال هيفي تعالوا شوفوا هيلين لوين رايحه. شو عم تطلع من الدرج؟ شكلها بدها تدرس، اكيد رح تدرس هيلين. يا جمال خذ من ايديها الكتاب، عم تشقه للكتاب. يا الله شكلها كثير بتكره المدرسه البنت. يا عمري اتركها اتركها جمال، اتركها اتركها جمال، براق ولا براق، اتركها. يا هيلين يا عم تقول لحالها اكيد خلصت المدرسه، اكيد عم تحلم بهذا الحلم. هيفي انت كمان. هلا بقى لوين؟ ماما لوين رحتوا؟ ما بعرف شكلها رح تروح لبرا. جمال خلينا نلحقها. يا ربي لوين رح تروح البنت؟ لا عم تلبس برجليها كمان. شوفوا كيف. يا صرنا نص ساعة عم نمشي وراها لهيلين، لوين رح تاخذنا هالبنت؟ هيفي هاي لوين رح تاخذنا اليوم؟ يا ربي شوفوا هيلين لوين عم تروح هاي جمال؟ بسم الله على قلبك يا هيلين. يا ربي يا جمال امسكها من ايديها لتروح توقع. امسكها امسكها من ايديها، بعيد الشر تروح توقع. يا عمري جابتنا على بيت سيدرا. يا عمري اجت، لا حافظة الشفرة كمان هي ونايمة. يا الله جمال عم تضحك انت مو؟ يا الله شو هالبنت اليوم عم تمشي هي ونايمة جمال؟ انت مبسوطة مو انه جابتنا لعند سيدرا؟ بلكي سيدرا نايمة كمان هلا، اكيد سيدرا نايمة. فوتوا فوتوا. يا الله صار نص ليل وهاي البنت مشيتنا اليوم وراها. يا ربي ليكونوا نايمين وتفيقهم من النوم. يا ربي دقت عليهم. سيدرا مرحبا. يا عم تضربي سيدرا. هيلين عم تمشي هي ونايمة يا سيدرا. يا لوين رايحة هيلين؟ سيدرا ما تواخذينا، يا الله ما تواخذونا، هيلين اليوم عم تمشي هي ونايمة. يا الله عم تفتح برادهم، لك عيب. عيب. لا تعملي هيك. شو طلعت من براد هي؟ سيدرا شكلها عطشانة هي ونايمة عم تشرب مي حتى. يا ربي اليوم شو عملت فينا هيلين. بسم الله. ليش ضربتيها للبنت؟ هيلين لوين؟ هيلين لهلا نايمة، صار ساعتين عم تمشي وهي نايمة. هيلين جابتنا لهون على الماركت، صار ساعة عم تمشينا يا جماعة. يا الله كلياتنا اجينا معاها. يا شو، لا تحكي شي، لا تحكي شي. لا وجايبة عرباي كمان. جمال يا ترى هي شو رح تشتري من هون؟ شو عم تشيل هي؟ بسم الله على قلبها. يا بسم الله شو عم تعمل هي؟ عم تحط كل شي اكياس اندومي بالعرباي. جمال رجع رجع رجع، مو كلهم مو كلهم. يا الله هيبي انتي لا تحطي. شوفوا رجعنا نصهم، ها حطت كل الاندومي، حملت الزيت. عم تشيل مناديل. يا ربي هاي بدها تاخذ كل الماركت. هيفي عم انت شو عم تعملي يا هيفي؟ يا ربي هي امتى رح تفيق؟ ماما خلينا نتهيأ. لا لا ما فينا نفيقها نحن، نحن اذا فيقناها لهيلين ممكن يصير كارثة. جمال جمال تحتها، ما بعرف وين راح جمال. لك بنتك عم تحط كل شيء بالعربية يا جمال، تعال شوفها. برافو هيفي، هي عم تحط وانت عم تشيلي، برافو. ماما ايه والله عبيت العرباية ولسه عم تشيل شغلات كمان. يا ربي هيلين ما خلصتي شراء، ما فيني فيقها كمان يا جماعة. هيفي هيفي ماما، هيفي شيلي الزايد، شيلي، ما تخليها تحط كل شيء. رجعيهم رجعيهم. جابتنا عند العصير هيلين. هيلين ما صدقت. اوه جمال عم يتطلب كمان. يا ربي افلستنا، شوفوا شو حاطه وشو مو حاطه. جمال اتركها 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 خليها تشرب، يا حرام بيكون نشف حلقة. وين جاي هيلين؟ يا هلا لوين عم تجيبنا هيلين؟ جمال شكلها عم تجيبنا على الحديقة هيلين. يا عمري امسكها جمال لا تضربها شي سيارة، لو عم تاكل شغلة كمان. قعدت والله شكلها تعبت يا عمري. عم تمشينا وراها اليوم بكل الدنيا. شوفوا شوفوا جابتنا على الحديقة والله. تعا تعا جمال جمال جمال، هيفي روحي امسكي اختك عم تمشي هي ونايمة، يلا روحي هلا بتوقع على الارض. ايه ايه جمال امسكها لنشوف اخرتها مع هيلين اليوم. يا الله اجت لهون. هيفي اختك رح تروح تلعب. هيفي ماما هيفي روحي معاها. شوفوا طلعت بالزحليطة، يا عم تلعب هي ونايمة. هيفي هيفي ماما الحقوها الحقوها رايحة مرة تانية تلعب. يا الله الله أعلم شو عم تحلم اليوم هالبنت. يا فاتت بهي. بسم الله، ولا وايديها، شوفوا ايديها كيف. هيلين لوين؟ يا ربي ما فيني فيقها كمان. هيفي لك جمال ما بعرف وين راح. هيلين هيفي نزليها بلكي توقع. يا الله ليكو هيفي لسه اضرب منها. هيلين لوين طالعة؟ جمال يا ربي وين راح؟ هيفي وين بابا؟ وينو؟ عم يجيب شاورما؟ يا الله لسه جمال قال رايح يجيب شاورما. بسم الله على قلبك. المسكين جاع هو وعم يركض وراها لهيلين اليوم والله، ونحن كلنا جوعانين. اصحك بتوقعي على الارض. بسم الله شكلها تعبت. لا وكل شوي بتتعب. يا عمري يا ليه تضربيها لهيفي؟ جمال وين هيلين؟ جمال هيلين وين؟ وين هيلين؟ كانت عم تلعب بالحديقة ونحن هون عم ناكل. هيفي وين هيلين؟ يا الله هي نايمة. وينها؟ هيلين هيلين. جمال خلينا نروح لعند الألعاب، كانت عم تلعب آخر مرة. شكلها مو هون. هيلين مو هون؟ هيلين يا هيلين. هي ليليان ما في حدا بالحديقة يا ربي. ليليان شفتيها لهيلين شي؟ شو ماما؟ ايه اكيد هي نايمة، بس وين نايمة؟ يا ربي اكيد نايمة اكيد. جمال ما شفتها؟ هالبنت نايمة وما بعرف وينها هلا، والمشكلة ما في حدا غيرنا. يا الله وينها؟ وين البنت؟ شو ماما؟ لك لا هلا اطلعت على الزحليطات ما أنا هونيك، بدي اروح لهونيك. هيلين يا الله وينها؟ وينها البنت؟ لقيتوها لهيلين شي؟ نايمة هونيك؟ يا يلا قال هيلين نايمة هون. يا عمري نايمة هون. جمال شيلها شيلها جمال. يا عمري جمال خلينا ناخدها على السيارة. امسكوها من ايديها. شو غلبتنا هالبنت اليوم، قعدت يا الله نايمة، ها ما عم تفيق حتى. يا عمري حطها حطها هون. هاي جبناها على البيت واخيرا اجت على البيت هيلين. ان شاء الله يا ربي هلا تضل نايمة للصبح. هيلين ماما فقتي من النوم؟ صباح الخير. طلع الفجر لهلا نحن مو نايمين وراها لهيلين. ماما شفت حلم. شو شفتي حلم ماما؟ احكي لي. اكلت اندومي. ايه وشو كمان؟ اكلت corn flakes. شو كمان هيلين؟ ورحت الحديقة. يا كل فكرة عم تحلى. ايه وشو عملتي كمان؟ وين رحتي؟ رحت على ال market. يا هدول الشغلات كنتي عن جد عم تعمليهم مو بالحلم يا هيلين. وشو كمان شفتي؟ السيدرا. وين؟ السيدرا. يا هدول عن جد عملتيهم، انتي ما كنتي عم تحلمي يا ماما، انتي كنتي عم تمشي انتي ونايمة. جد؟ ايه ماما مو هيك جمال وهيفي؟ تعي تعي هيفي لهون. هيلين على فكرة انت اليوم كنتي عم تمشي بالمنام، انت ونايمة عم تمشي، اليوم جننتينا. والله جننتينا. شوفيها لهيفي نعسانة كتير، عيونها صاروا حمر من كتر ما نعسانة، ما خليتينا ننام لهلا. اخي فاقت ونحن كتير نعسانين. خلص يا هيلين نحن رايحين ننام. اكتبوا لنا بالتعليقات مين فيكم بيمشي هو ونايم. انا يعني اول مرة بشوف هيلين هي بتمشي هي ونايمه. المهم هيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. اذا لهلا عم تشوفونا ما تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. حطوا لنا like واشتركوا بالقناة، بنحبكم كثير و bye.